اللي ما اذا ما تاخذ الحكي شو اسوي؟ بس اللي قدوتها فاطمة وقدوتها زينب شو تسوي؟ تروح الملعب كره القدم شو تسوي؟ ملعب كره القدم هو قبل يوم مقبط، ذولا ما شاء الله مهروش وطايح بكروش، ما يحتاج، قبل يوم مقبط، البطايق مخلصة قبل يوم. المرأة والملعب شنو؟ هسه تدرس عاشت ايدها، تتعلم عاشت ايدها، تتوظف تساعد زوجها بارك الله بيها، تصنع ما تصنع كثير من الامور، بس هي ولعبة الطوبة بين الرجال شو تسوي؟ شو تسوي؟ المن رايحة؟ لا لا، واكو بعضهن للاسف تنزل لها مقطع متاثرة، فريق خسر، فريق تعادل، انت بالعير بالنفير. منو نقل هاي الثقافة؟ ولذلك.